السلام عليكم ورحمة الله. في l'introduction ديال هاد لو كور كنا قلنا que pour prélever un échantillon représentatif, c'est-à-dire l'échantillon اللي تيمثل vraiment la population, il faut savoir deux choses. Comment prélever هاد l'échantillon, c'est-à-dire كيفاش تنسيليكسيوني هادوك لي زيليمون، هادوك لي زانديفيدو، هادوك لي زونيتي ستاتيستيك اللي غادي يشكلوا ليا هذاك ليشانتيون. هذه لا بروميير دي شوز. لا دوزيام دي شوز، combien on doit prélever dans cet échantillon، c'est-à-dire هذيك la taille de l'échantillon بتيتن شحال خاصها تساوي. Alors jusqu'à maintenant on a étudié comment on prélève هاد l'échantillon. عرفنا كيفاش تنسيليكسيونيو هادوك لي زيليمون. إلا رديتو البال tous les applications, les exemples اللي درنا في لي ميثود probabiliste، هاديك لا taille de l'échantillon بتيتين تتكون معطية في لي دوني. دونك هاد بتيتين منين جاتنا؟ كيفاش درنا حتى حسبناها؟ C'est la question d'aujourd'hui. Alors, la détermination de petit n, de la taille de l'échantillon, peut se faire de deux façons différentes. جوج طرق مختلفين qui donnent aussi des résultats différents, complètement différents. La première façon, باش نديتيرمينيو هاد la taille de l'échantillon petit n, on utilise l'inégalité de Bien-Aimé-Tchebychev, les BT, dans le cadre de ce qu'on appelle la loi du grand nombre. C'est la première façon. La deuxième façon, c'est d'utiliser la loi normale, que tu trouves le cours de la probabilité. Alors, من هنا غادي يبان لنا أن l'utilisation de les BT, l'inégalité de Bien-Aimé-Tchebychev، غادي تكون إلى هذيك لا فاريابل الياتوار اللي غادي نطبقوا عليها l'inégalité de Bien-Aimé-Tchebychev ما عرفناش لا لوا ديالها، c'est-à-dire غادي تسوي كل لوا ما عرفناش، c'est-à-dire لا لوا ديالها اللي inconnue. Alors que إلا كانت هذيك لا فاريابل الياتوار اللي تقدر تكون لا مويان دو ليشانتيون اكس بار ولا لا فريكونس اوبسيرفي بتي اف، وتقدر تكون شي حاجه اخرى، مي حنا اللي تيهمنا بزاف في هذا لو كور هما هاد لي دو فاريابل الياتوار. اكس بار سي il s'agit d'une variable aléatoire quantitative، ou f si il s'agit d'une variable aléatoire qualitative. غادي نشوفوا هادشي من بعد. alors إلا كانت هاد لا variable aléatoire soit x bar ولا if soit une loi normale، في هاد الحالة غادي نستعملوا la loi normale pour déterminer هاد la taille de l'échantillon. نبداو l'utilisation de l'inégalité de Bien-Aimé-Tchebychev. كما قلنا في l'introduction، Bien-Aimé et Tchebychev ce sont deux statisticiens اللي عطاونا هاد l'inégalité. داكشي علاش كتسمى l'inégalité de Bien-Aimé-Tchebychev. Très bien. Alors كاينه واحد لا لوا كتسمى لا لوا دي غران نومبر. هاد لا لوا اش كتقول؟ هاد لا لوا تتقول lorsqu'on augmente la taille de l'échantillon، les caractéristiques de l'échantillon, c'est-à-dire x bar, f, s et s carré, convergent vers les paramètres de la population, les homaya, m, p, sigma et sigma carré. بمعنى كل ما
تتكون لا تاي دو ليشونتيون بتيتين كبيرة كل ما اكس بار تيكون قريب لام و سيغما تيكون قريب لاس اف تيكون قريب لبي اكسيتيرا. دونك هاد لا لوا عطاتنا واحد الحاجة اللي هي مزيانة pour la représentativité pour qu'on puisse prélever un échantillon représentatif. دونك عندنا فكرة دابا خاصك تاخد ان échantillon اللي هو كبير باش هذاك l'échantillon ديالك يكون représentatif. مي لو بروبليم ديال هاد لا لوا سي كو ما عندناش ان طاي دو l'échantillon مينيمال ما عرفناهاش. اكزامبل الا كانت عندنا مثلا ان بوبولاسيون اللي فيها 10000 انديفيدو وبغينا ناخذ منها ان طاي دو l'échantillon باش يكون l'échantillon ديالي ريبريزونتاتيف كونتيتاتيفمون. واش غادي خصني ناخذ 1000 ولا 2000 ولا 3000 ما عرفناش شحال غناخذ. دونك هذا المشكل هذا غادي تفكوا لنا لينيغاليتي دو بيانيميتشي. دونك لينيغاليتي دو بيانيميتشي غادي تساعدنا باش نحددوا لا طاي مينيمال دو ليشونتيون، يعني لا طاي اللي ما خصناش ننزلوا عليها. اون جينيرال الا ابليكينا لينيغاليتي لي بي تي على لا فاريابل الياتوار اللي عندنا في لا بوبولاسيون غراند اكس غادي تكتب على الشكل التالي: لا بروبابيليتي كو القيمة المطلقة ديال هذاك الفاريابل الياتوار هذيك الفاريابل الياتوار اكس موان ليسبيرونس ديالو اصغر او يساوي واحد ليبسيلون، واحد لا بريسيزيون اللي هي ابسيلون اكبر او يساوي 1 موان 1 سور تي كاري avec x هو la variable aléatoire concernée ou la considérée. L'espérance de x هو l'espérance de la variable aléatoire. غادي نشوفوا شنو معنى l'espérance. L'epsilon هاد l'epsilon هي ce qu'on appelle la précision ou l'erreur d'échantillonnage ou la marge d'erreur. نعقلوا عليهم بثلاثة: la précision, l'erreur d'échantillonnage ou la marge d'erreur. T, c'est un paramètre qui permet de mesurer l'intervalle. غادي نشرحوا هاد T من بعد. 1 moins 1 sur T carré, c'est une probabilité. Une probabilité que هاد x moins l'espérance de x أصغر من إبسيلون. إلا بغينا نقراو هاد l'inégalité تنقولوا عندنا au moins une probabilité ou une chance de 1 moins 1 sur t carré باش الفرق بين x و l'espérance ديالو يكون ما يفوتش إبسيلون. هذه هي القراءة ديال l'inégalité. بون دونك حنا هاد l'inégalité غادي نابليكيوها على لا فاريابل الياتوار x ومن بعد غادي نابليكيوها على لا اكس بار باردون ومن بعد غادي نابليكيوها على لا فاريابل aléatoire f la fréquence observée. Bon, premièrement, A, la taille, détermination de la taille de l'échantillon dans le cas d'une moyenne ou là pour estimer une moyenne. Donc on a une variable aléatoire quantitative x bar, la moyenne de l'échantillon. Donc si on applique les bt sur la variable x bar, les bt sera écrit comme suit. Donc غادي نحيدو x ونديرو بلاصتو x bar ونحيدو l'espérance de x نديرو بلاصتو l'espérance de x bar. Donc تحيدنا الفاريابل aléatoire اللي عندنا في la population ودرنا la variable aléatoire اللي عندنا في l'échantillon اللي هو x bar. Bon. Donc هاد لا فورمول هادي نقدروا نكتبوها بشكل اخر اللي هو la probabilité que x moins m أصغر أو يساوي t سيغما de x bar أكبر أو يساوي 1 moins 1 sur t carré. كما كتلاحظوا هنا l'espérance de x bar عوضناه بالقيمة ديالو اللي هي m la moyenne de la population. أشنو معنيت
l'espérance de x bar. La moyenne بغينا هذيك x bar تساوي هذه معنية l'espérance mathématique. espérer جات من الفيرب espérer يأمل يتمنى. وهذا l'espérance bien sûr تتحسب mathématiquement. هاد لا فورمول هذه l'espérance de x bar كتساوي m غادي نشوفوها ان شاء الله لا ديمونستراسيون ديالها ملي غنوصلوا لا ديستريبيسيون دي شونتيوناج. مي بون دابا غادي نخدموا بها محتاجين غادي نخدموا بها. epsilon اللي هي لا بريسيزيون ولا l'erreur d'échantillonnage ولا la marge d'erreur هي tout simplement الفرق بين x bar و m اللي كتساوي هذيك epsilon كتساوي t سيغما x bar. سيغما x bar هو l'écart type ديال هاد la moyenne de l'échantillon. و t كما قلنا c'est un paramètre qui permet de mesurer l'intervalle. كيفاش غادي نرسموا هذيك الانترفال هذاك الانترفال. فهاد الانترفال غادي تكون عندنا في الوسط m غادي تكون عندنا هنا m moins t سيغما x bar c'est-à-dire m moins epsilon وهنا m plus epsilon اللي هي m plus t سيغما x bar. Bien. دابا هاد x bar ممكن تكون هنا ممكن تكون في هاد لا بارتي وممكن تكون في هاد لا بارتي وممكن تكون في هاد لو بوين. بون إلا كانت في هاد لو بوين ça veut dire quoi? Ça veut dire que x إلا حسبناها x bar moins m واش فايته هاد المسافة اللي هي t سيغما x bar ما فايتهاش تتساويها حيت عندنا هنا الصغر أو يساوي. إلا x bar كانت هنا x bar moins m كتساوي هاد المسافة واش فايته هادي؟ لا فايتاش t سيغما x bar. إلا كانت هنا سي لا ميم شوز x bar moins m ما فايتهاش عندنا هنا اتونسيون راه عندنا هنا القيمة المطلقة ما فايتهاش. إلا كانت هنا ما فايتهاش تتساويها. دونك فيما كانت اكس بار لا ديفيرونس بينها وبين لا مويان دو لا بوبولاسيون ما تيفوتش هذيك ابسيلون اللي هي تي سيغما اكس بار. اذا كل ما تنغيروا هاد لو بارامتر تي اش تيوقع للانترفال تي صغار ولا تي كبار على حسب القيمه اللي عطينا لهذيك تي. C'est pour cette raison كيتسمى le paramètre qui permet de mesurer l'intervalle. Bien. فهاد لا فورمول هادي عندنا l'écart type de x bar وهاد l'écart type de x bar تيقدر يساوي جوج الحوايج. عنده دو فورمول ديفيرونت على حسب لا ناتور ديال لو تيراج اللي عندنا. واش عندنا تيراج افيك ريميز بإحلال أو لا تيراج سون ريميز بدون إحلال تار و تي اس ار. الوغ إلا كان عندنا تيراج افيك ريميز هاد ليكار تيب سيغما اكس بار غادي يساوي سيغما ليكار تيب ديال لا بوبولاسيون على لا راسين دو ان. هاد لا فورمول حتى هي غادي نبينوها ان شاء الله ملي غنوصل لا ديستريبيسيون دي شونتيوناج مي دابا غادي نخدمو بها حيت محتاجينها باش نديتيرمينيو لا طاي دو ليشونتيون. سي بون. دونك هاد لا فورمول في الطار في لو ترافا في لو تيراج افيك ريميز غادي تولي بحال هكا probabilité que x bar moins m أصغر أو يساوي t سيغما سيغما على لا راسين دو n أكبر أو يساوي واحد ناقص واحد على t كاري. Bien. Le tirage avec remise كيتسمى كذلك لو تيراج indépendant ولا لو تيراج non exhaustif. Alors dorénavant إذا سمعتو tirage indépendant ولا observation indépendante ولا non exhaustive عرفوه راه c'est un tirage avec remise. Bien.
D'abord, comment on détermine la taille de l'échantillon dans le tirage avec remise? عندنا هنا T sigma على la racine de n اللي هي epsilon. ما تنساوش باللي هذه راه كتساوي epsilon. alors epsilon كتساوي T sigma على la racine de n. هاد la racine de n نرجعوها لهنا والepsilon نرجعوها لهنا. donc la racine de n غادي تساوي لنا T fois sigma على epsilon. وإلا حسبنا n غادي نرفعو او كاري لهادي وغادي نرفعو او كاري لهادي باش نحيدو الجذر. غادي تولي عندنا n كتساوي t كاري فوا سيغما كاري على ابسيلون كاري. هاد تي هادي ممكن نحسبوها بدلالة الفا لو ريسك دو سو ترومبي. عندنا n moins alpha c'est une probabilité هي اللي كتساوي 1 moins 1 sur t carré. donc إلا حسبنا t carré في هاد لا فورمول هادي t carré كتساوي 1 sur alpha وغادي نعوضوها هنا t carré كتساوي 1 sur alpha. donc إلا عوضناها غادي نلقاو لا فورمول ديال لا تاي دو l'échantillon n كتساوي سيغما كاري على epsilon carré fois alpha. هذه c'est la taille de l'échantillon minimal. attention, c'est la taille de l'échantillon minimal. par exemple إلا حسبتي هذه ولقيتيها 500 ça veut dire quoi? ça veut dire que باش ناخدو un échantillon اللي غيكون représentatif quantitativement خاصني ناخد 500 للفوق ماشي 500 ونحبس. لا، ممكن تاخد 500 ممكن تاخد 600 ممكن تاخد المهم 500 لفوق ما تنزلش على 500. دونك هذه سي لا تاي دو ليشانتيون مينيمال. الا بغيتي تانتربريتيها في لانتربريتاسيون تتانتربريتي ان سوبيريور او ايغال سيغما كاري سور epsilon carré fois alpha. donc il a بغيتي interpréter le résultat خاصك interpréter supérieur ou égal. غادي تقول il nous faut n supérieur ou égal 500 par exemple pour que على حسب شنو عندك في l'exercice. bon donc تقدر تخدم بهادي وتقدر تخدم بهادي سي لا ميم شوز ولكن في الانتربريتاسيون خاصك تانتربريتي بسوبيريور او ايغال. بون هذا فيما يخص لو تيراج افيك ريميز. في لو تيراج سون ريميز اللي كيتسمى كذلك تيراج ديبوندون ولا لو تيراج اكزوستيف غادي نزيدو سكون ابل le coefficient d'exhaustivité. غادي تولي عندنا la formule comme suit. la probabilité que x bar moins m inférieur ou égal t sigma la racine de n fois la racine de le coefficient d'exhaustivité اللي هو n grand n moins petit n la grand n moins 1 supérieur ou égal à 1 moins 1 sur t carré. bon donc كما درنا في le tirage avec remise غادي نديرو في le tirage sans remise. epsilon تتغير عندنا هي هذه كامله. donc epsilon كتساوي t sigma على la racine de n fois la racine de n moins n على n grand n moins 1. donc هذه لا ديمونستراسيون ديالها باش نخرجوا لا تاي دو ليشانتيون عندها واحد لا ديمونستراسيون اللي هي طويله بزاف. دونك الا درتو لا ديمونستراسيون غادي تلقاو n كتساوي t كاري fois sigma carré fois grand n على epsilon carré عامل n moins 1 plus t carré
سيغما كاري تي كاري قلنا كتساوي 1 سور الفا نعوضها ب 1 سور الفا غادي نلقاو غران بتيت تان كتساوي سيغما كاري فوا غران تان على الفا فوا إبسيلون كاري عامل ل n moins 1 غران n moins 1 زائد سيغما كاري. دونك لا ديمونستراسيون ديالها طويلة شوية مي اللي بغاها يطلبها في لو جروب فيسبوك ولا لاباج غادي تلقاو لي ليان سو هاد لا فيديو. بون هاد لا تاي دو ليشونتيون اللي خرجنا سي اون تاي ليشونتيون مينيمال. Je précise bien, c'est une taille de l'échantillon minimal. L'interprétation راه خاصك دير petit n supérieur ou égal à هاد الشيء. هي هادي. دونك تقدر تخدم بهاد لا فورمول وتقدر تخدم بهادي. مي في الانتربريتاسيون خاصك انتربريتي بهادي supérieur ou égal. C'est bon. Donc هذا بالنسبة la détermination de la taille de l'échantillon dans le cas de la moyenne de la variable aléatoire quantitative. غادي نشوفوا la détermination de la taille de l'échantillon pour estimer une proportion ou là dans le cas d'une proportion ou là une variable qualitative. Les bt s'écrit comme suit. Donc la probabilité que f غادي نغيروا الفاريابل aléatoire x bar ب f moins l'espérance ديالو اللي غادي يكون p la proportion au niveau de la population أصغر أو يساوي t سيغما ديال هاد la variable هاد la fréquence observée سيغما de f supérieur ou égal à 1 moins 1 sur t carré. Le tirage avec remise هاد لو سيغما دو اف غادي يساوي راسين ديال بي كيو على ان وهاد لا فورميل حتى هي غادي نشوفوها ملي غنوصلوا لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج مي بور لانستون غادي نخدموا بها. دونك لا فورميل غادي تولي بحال هكا لا probabilité que القيمه المطلقه دو اف موان بي أصغر أو يساوي t la racine de pi fois q على n supérieur ou égal 1 moins 1 sur t carré. Donc هذه هي epsilon c'est la même chose كما درنا في la moyenne في x bar epsilon كتساوي t la racine de pi fois q على n. P هي la proportion au niveau de la population. Q هي 1 moins P. إلا كانت P كتساوي 55% Q كتساوي 45. إلا كانت P كتساوي 60% Q كتساوي 40. ديما تتكمل 100%. Donc Q c'est rien que 1 moins P. كتساوي 1 moins P. تقدر كاع دير هنا بلاصة Q دير 1 moins P. P عامل ل 1 moins P. دونك عندنا إبسيلون كتساوي تي لا راسين دو بي كيو على ان غادي نخرجو منها كما درنا لا راسين دو ان كتساوي تي فوا لا راسين دو بي فوا كيو على إبسيلون غادي نرفعو او كاري هنا او كاري هنا غادي تولي عندنا ان كتساوي تي كاري فوا بي كيو على إبسيلون افيك كما قلنا تي كاري كتساوي 1 sur alpha غادي نعوضها ب 1 sur alpha غادي تعطينا تيتان كتساوي بي فوا كيو على إبسيلون كاري فوا alpha. هذه هي لا فورميل باش غتخدم. ولا هذه سي لا تاي مينيمال لا تاي دو ليشونتيون مينيمال. إلا بغيتي تخدم بهذه في لانتربريتاسيون غادي تانتربريتي بسوبيريور ايغال. الا خدمتي بهذه ديريكتومون سي ما عندكش مشكل. لانتربريتاسيون ديما تكون بسوبيريور او ايغال. لا ميم شوز بور لو تي اس ار لو تيراج سون روميز. ليبسيلون غادي تولي
غادي تغير غادي نزيدو لا غاسين دو كوفيسيون ديكزوستيفيتي زدنا هنا لا غاسين ديال الكوفيسيون ماشي الكوفيسيون حيت بغينا نحسبوا ليكار تيب كون كانت مثلا هنا لا فاريونس غادي نزيدو غير لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي ماشي لا غاسين ديالو غادي نزيدو ان موان ان على ان موان 0 مي بويسكو غادي نحسبوا ليكار تيب غادي نزيدو هذيك لا غاسين دونك ايبسيلون كتساوي هذه كامله epsilon كتساوي t la racine de pq على n racine de grand n moins n على grand n moins 1 alors باش نخرجوا n la même chose pour x bar la démonstration طويله بزاف وغادي تدي لنا الوقت بزاف دونك اللي بغى لا ديمونستراسيون غادي يطلبها في الجروب فيسبوك ولا لا باج دونك ملي غديروا لا ديمونستراسيون غادي تلقاو بتيت ان كتساوي تي كاري فوا بي فوا كيو فوا غران ان على ابسيلون كاري عامل لي غران ان موان 1 زائد تي كاري بي فوا كيو تي كاري كتساوي 1 سور الفا غادي نعوضوها ب 1 سور الفا وغادي نلقاو فينالمون بتيت ان كتساوي بي فوا كيو فوا غران ان على الفا فوا ابسيلون كاري عامل لي غران ان موان 1 بلس بي فوا كيو دونك هادي سي لا تاي ديشانتيون مينيمال لا تاي مينيمال دونك خدمتي بهذه مزيان ولكن لا خدمتي بهذه في لانتربريتاسيون خاصك تقول ليه اون تاي مينيمال دو ولا اون تاي سوبيريور او ايغال خاصك توضح ليه دونك غنكونوا دابا سالينا لو كور ديال لينيغاليتي دو بيان-aimé Tchébychev. Il nous reste seulement des choses importante à dire. Premièrement, cette l'inégalité du bien-aimé Tchébychev, les BT, on l'utilise lorsque les lois de soit de x bar ou la DLF sont inconnues. Le premier point. Si les lois sont connues, c'est-à-dire les lois sont suivies une loi normale, on ne peut pas utiliser les BT. On utilise la loi normale. La deuxième des choses, c'est la population est infinie. On considère un tirage avec remise. Ce sont 10 astuces. Alors, troisièmement, si la population est finie, la population محددها ليك في l'exercice et on n'a aucune indication sur la nature du tirage, alors le tirage est un tirage sans remise. علاش لأن إذا كانت la population finie هذاك le coefficient d'exhaustivité غادي يكون significatif تكون عنده غادي يقدر يغير لك لي فالور الكالكول اما الا كانت عندك كاين بوبولاسيون اللي هي انفيني c'est-à-dire غرانتين كبيره بزاف بارابور بتيتين لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي elle tend vers 1 يعني بحال لا ما كاين سي بون اخر حاجه هو ان دون لي زيكزيرسيس ماشي بالضروره الا لقيتي في ليكزيرسيس لينيغاليتي دو بيان-aimé Tchébychev راه غادي تستعملها باش ديتيرميني لا طاي دو ليشانتيون نو ممكن لا طاي دو ليشانتيون تعطيها ليك كوم دوني وتتقلب على شي حاجه اخرى مثلا تقلب على ان بروبابيليتي هذيك لا بروبابيليتي 1 موان 1 سور تي كاري تقلب عليها ولا تقلب على تي ولا تقلب على سيغما ليكار تيب سي بون Donc, ce sont des astuces à retenir. Bon, donc, l'épisode جاي, Inch'Allah, غادي نشوفوا deux exercices qui portent sur l'inégalité de bien-aimé Tchébychev.